الإمام صاحب العصر والزمان يقول الكافي كافي لشيعتنا. أحاديث الكافي مؤكدة مسندة موثقة، كلها قرآن ونور عن أهل البيت. لكن لما تجلس مع واحد يعشعش الشيطان في داخله، نفسه كلها أمراض، روحه كلها شكوك، فما تسمع منا إلا هذه الأمور. لاحظ كيف تسمع هذه الأمور، تسمعها. فلذلك هنا صحة النفس يقينها، صحة الروح يقينها،